وصلوها بيناتكم، وصلوها بين اخوانكم، انه من باكر راح يكون عقاب. اي شخص يحاول يسوي اعتصام، اي شخص ما يريد يداوم، اي شخص يسوي بلبلة بالقاطع راح يعتقل ويحبس وفق المادة 4 ارهاب اللي حكمها من 15 الى 20 سنة.